Hallo, liebe Leute, wie geht's euch? بعد ما بدأنا المحاضرة الأولى إزاي تذاكر ألماني من كتاب سبيكتروم أو إزاي تذاكر ألماني ذاتي هكمل لكم ليكتسيون 1 أو كابيتل 1. شكرا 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 على ردود أفعالكم على المحاضرة الأولى. تمام. وإن شاء الله رب العالمين أعمل لكم محاضرة تانية دلوقتي إن شاء الله فيها خير كتير أوي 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 أوي. تمام. احنا كنا وصلنا لهنا. تعالى بقى نبدأ من أول Übung Nummer 11. Wer macht was? مين بيعمل إيه؟ Wer macht was? Hören Sie die Texte zweimal. اسمع النصوص ديت zweimal. Ergänzen oder ergänzen Sie bitte beim zweiten Hören die Wörter. وانت بتسمع في المرة التانية أكمل الفراغات، قصده على الفراغات دي كده. أوكي، بس تعالى أفهمك هو قصده إيه من الجزئية ديت. أنا هنا بقول das ist Tiago. Das ist Tiago. أوكي، هذا تياغو. Das ist this is. ما فيهاش كلام. أوكي. تياغو kommt aus Portugal. خلاص بدأت أنت تعرف، بقيت فاهم جملتك ماشية إزاي. Subjekt فاعل ثم الفيرب auf der Position Nummer 2 الفيرب في المكان رقم 2. ده كده الكلام ده في الأوزاكزاتس في الجملة الخبرية العادية. ثم باقي الجملة Tiago kommt aus Portugal. Tiago kommt aus Portugal. تمام. وبس هو هنا عايز يلفت نظرك لحاجة، إن أنا بعوض بالضمير إير عن الاسم المفرد المذكر. لذلك هتلاقي باقي الجمل wohnt in Lissabon, spricht Portugiesisch und Spanisch. Er lernt jetzt Japanisch, er lernt jetzt Japanisch, jetzt, واحدة واحدة, jetzt Japanisch. تياجو kocht gern, بيحب يطبخ. يبقى حضرتك لاحظت إن أنا عوضت بالضمير إير عن الاسم المفرد، أوكي، المذكر. وطبعا أنت عارف مع إير الفيرب بينتهي بتي، wohnt, spricht, lernt, kocht وهكذا. طيب، عند نمرة 2 das ist Stiefel. Stiefel اسم مفرد مؤنث. اسم مفرد مؤنث. المعروف إن الاسم المفرد المؤنث هعوض عنه بالضمير sie. تمام. لذلك أنا هنا هقول Stiefel aus يبقى قبلها kommt aus Deutschland. Sie wohnt مع عارفين إن فعل wohnen مرتبط بحرف الجر in. Sie wohnt in München. München خفيفة خالص. München ضمة خفيفة خالص. München. Okay. Sie spricht Deutsch und lernt jetzt Russisch. Und lernt jetzt Russisch oder Russisch. Russisch عادي. Sie spielt gern Tennis. بتحب تلعب تنس. Sie spielt gern. تمام. gern ده adverb ظرف دايما يجي بعد الفيرب على طول. اهي تياجو كوخت gern. Sie spielt gern Tennis. تمام. يبقى دي أول فقرة اللي هي إنك تبقى عارف إن الاسم المفرد المذكر نعوض عنه بإير، والاسم المفرد المؤنث بنعوض عنه بزي. جميل. كلام زي الفل. Das ist Viktor. Okay, Viktor kommt aus Schweden. هنعوض عن فيكتور بإيه؟ بإير. wohnt in Stockholm. wohnt in Stockholm. Stockholm يعني. Okay. spricht Schwedisch, Englisch und Dänisch. معروف إن كل اللغات تنتهي بمقطع ش. spricht Schwedisch, Englisch und Dänisch. Jetzt lernt Chinesisch. بيتعلم صيني. fotografiert gern. fotografiert gern. Das ist Max. Max kommt aus Österreich. wohnt in Graz, مدينة نمساوية. spricht Deutsch und Italienisch. Okay.
hört gern Musik. هو بيحب يسمع موسيقى. تمام؟ طيب بعد ما عرفنا إن إير بعوض بيها عن الاسم المفرد المذكر وزي بعوض بيها عن الاسم المفرد المؤنث، عندي زي البلورال، زي الجمع، زي الجمع. يعني عندي أليكسيس und يانس. أليكسيس und يانس، أوكي، هعوض عنهم بزي الجمع. لارا und أنا برضو زي الجمع. إذا أنت عندك في البرسونال برونومن 3 زي، 3 ضمائر زي. زي شي، الفيرب معاها بينتهي بت، ثم زي respect أو زي الفورمال، زي الاحترام اللي هي بتكتب جروس، بتكتب جروس كابيتال يعني في أي موضع في الجملة بتكتب جروس، والفيرب معاها بينتهي ب ان. ثم زي البلورال، زي البلورال زي الجمع، الفيرب معاها برضه بينتهي ب ان. اوكي. das sind طبعا اتحولت من das ist إلى das sind علشان جاي بعديها بلورال، جاي بعديها جمع. يبقى ist للمفرد وزند للجمع. خلي بالك. أليكسيس und يانس kommen. الفيرب هنا انتهى ب en عشان قبليه جمع. Okay, kommen aus Griechenland. Sie wohnen in Athen. Sie sprechen Griechisch und Englisch. Jetzt lernen sie Deutsch. Alexis und Janis spielen gern Fußball. Fußball. Okay, نفس الكلام هنا. Das sind Lara und Anna. على مهلك خالص. Das sind Lara und Anna. Lara und Anna kommen aus der Schweiz. عشان الناس بتقول Schweiz، لا. aus der Schweiz. Schweiz, Schweiz, Schweiz. Okay. Sie wohnen, sie wohnen, sie wohnen in Bern. Okay. Sie sprechen Deutsch, Französisch und Italienisch. Italienisch. Sie lernen, lernen هنا كده. Sie lernen jetzt Englisch. Lara und Anna schwimmen gern. Schwimmen gern. أو gern. Okay. Das sind David, Lili, Dora, Fanny und Leventi. Das sind David, Lili, Dora, Fanny und Leventi. Okay. Sie kommen aus Ungarn. Okay. هعوض عنهم بإيه؟ Sie البلورال. Sie wohnen in Budapest. Sie wohnen in Budapest. Sie sprechen Ungarisch, Englisch und Französisch. Sie tanzen gern. Sie tanzen gern. اوكي يا شباب، كلام زي الفل، كلام زي الفل. انترفيو. لو انا حابب اعمل معاك انترفيو في اول كابيتل كده، انا حابب اسالك عن هوايتك. ممكن اقول لك was ist ihr Hobby؟ was ist ihr Hobby؟ او was ist dein Hobby؟ او was machst du gern؟ oder was machen sie gern؟ بتحب تعمل ايه؟ was machst du gern oder was machen sie gern؟ was machen sie gern؟ جميل. was machen sie gern؟ اوكي. بتحب تعمل ايه؟ مرة سألتك بدو، مرة سألتك بالزي بتاعت الفورمال. اوكي. هترد عليا تقول لي ich schwimme gern, ich tanze gern, ich höre gerne Musik, ich koche gern, ich spiele gern Fußball, Tennis, Computerspiele oder Gitarre. اوكي. ich lerne gerne Sprachen. ممكن واحد تكون هوايته بيحب تعلم اللغات. ich lerne gern Sprachen. أو ich fotografiere gern. ich fotografiere gern. هرد عليك أنا رد الرياكسيون بتاعي أنا. ممكن أقول لك والله ich auch. أنا كمان. ich auch. أو interessant. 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 Okay. أو wirklich. wirklich.
تمام؟ أنا عارف الناس صعب يعني ناس كتير مش هتعرف تجيبها كده، بس أنت ممكن تقول wirklich أهي wirklich wirklich أوكي؟ بس أنت لما تسمعها من الأمام يقول لك wirklich wirklich تتكلم جد echt ما شاء الله عليك شاطر كلام زي الفل حلو قوي حلو تعالى بقى نعمل تجميعة هنا كده هو عايز يقول لي جيرن او nicht so gern يعني انت ممكن تقول لي ايه ich schwimme gern انا بحب السباحة او ich schwimme nicht gern مش بحب السباحة اوكي اهو ich schwimme gern او ich schwimme nicht so gern مش بحبها التجميع دي حلوة يا شباب بقى حلوة للناس اللي عايزة تكون جملة طبعا ادي مجموعة البيرسونال برونومن اوكي هنا جايبها لي في Konjugation der Verben تصريف الافعال طبعا wir alle wissen كلنا عارفين ان alle Verben او die meisten Verben معظم الافعال في اللغة الألمانية اخرها في حالة المصدر تنتهي ب en im Infinitiv بتنتهي ب en زي wohnen spielen hören lernen heißen tanzen طبعا sein ليه تصريف خاص بيدخل ضمن البesondere Verben اوكي يبقى حبيب قلبي كل الانفينيتيف in Deutsch enden auf en بتنتهي ب en wohnen spielen hören lernen heißen tanzen جميل لكن لما تيجي بقى تعالى كده نشوف البيرسونال برونومين الضمائر الشخصيه اللي احنا اتكلمنا عليها لغايه دلوقتي او اتعاملنا معاها عندك في الزنجولار في المفرد اتكلمنا عن ايش ودو واير وزي خلاص حضرتك بقيت عارف ايش بتاخد ايه الدو اس تي اير وزي تي بس بعد ايه طبعا بتشيل النهايات دي كده حبيبي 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 انت بتحط النهايات دي بعد ما تشيل الزياده علم كده على الزياده دي وارميها ايوه ايوه كده حلو قوي ابدا دخل النهايات دي بقى ايش فون هتقول طب ما هي يا عم فيها ان اهي بعد ما شلنا الزياده فيها ان هوديها فين تمام ich wohne du wohnst er sie wohnt اوكي ده كده البيرسونال برونومين الزنجولار المفرد اما البلورال اتكلمنا عن زي الجمع في هم الفيرب معاها اي ان يعني الفيرب هيفضل زي ما هو هتقول لي wohnen spielen hören lernen heißen tanzen زي ما احنا زي الفورمال زي ريسبكت زي ما هي wohnen spielen hören lernen heißen tanzen وهكذا أما verb sein يكون أوكي له تصريف خاص هتقول لي ich bin du bist sie ist sie sind sie sind كلام واضح وبسيط وسهل بأبسط طريقة أهو طيب هنا بقى بيقول لي بارتنر أربايت عمل مشترك هنا يا سيدي احنا في الفقرة الأولى من هذا الكابيتل اتكلمنا عن السؤال بالفيرب ازاي تسأل بالفيرب السؤال بأداة استفهام بدأناها من wie heißen Sie wer sind Sie welche Sprachen sprechen Sie woher kommen Sie wo wohnst du كل ده اهو die Frage mit einem Fragewort السؤال بأداة استفهام wie wer woher wo was 5 أدوات استفهام لغاية دلوقتي في الجزئية اللي فاتت تمام معروف إنك لما تسأل بأداة استفهام الفيرب بيجي بعد أداة الاستفهام زي wie heißen Sie أو wie heißt du woher kommen Sie أو woher kommst du wo wohnen Sie wo wohnst du أوكي هنا بقى بيتكلم عن الفراغ اليا أو نايم فراغ السؤال بالفيرب زي مثلا schwimmst du gern schwimmst du gern أهو das ist eine Frage mit dem Verb ده سؤال بفيرب معروف إن لما يكون السؤال بالفيرب بجاوب يا أو ناين يا أو ناين أوكي أهو schwimmst du gern ja ich schwimme gern أو nein ich schwimme nicht so gern spielst du gern Computerspiele ja ich spiele gerne Computerspiele أو nein ich spiele nicht so gerne Computerspiele spielst du gern Tennis أو سؤال بفيرب أهو spielst du gern Tennis
Ja, ich spiele gerne Tennis. أو nein, ich spiele nicht gerne Tennis. Okay. Hörst du gerne Musik? نفس القصة. Lernst du gern Deutsch? Ja, ich lerne gern Deutsch. أو nein, ich lerne nicht gern Deutsch. وضحت يا شباب؟ كلام جميل وزي الفل. يبقى أنت كده الأسئلة في الدويتش يا شباب نوعين، سؤال بأداة استفهام يا حبيب قلبي، سؤال بأداة استفهام، ثم السؤال بالverb. Die Frage mit dem Verb. اوكي، ولما تسأل بالverb بنجاوب بيا أو ناين. طيب، بيرزونن فورشتلن، ياه هو أنا من كابيتل أينس كده هقدر أقدم شخص؟ يا عم ده أنا بقدم نفسي بالعافية. ليه يا عم؟ ليه يا حبيبي؟ ما هو أنت زي ما بتقدم نفسك ممكن تقدم الشخص. الفرق بينهم إن هنا مثلا كنت بتتكلم من خلال إيه؟ النعمة هتقدم نفسك أو الشخص، أنت لما تقدم نفسك أو الشخص هتقدمه من خلال إيه؟ النعمة الاسم، اللاند البلد، الأورت المكان اللي ساكن فيه، شبراخه اللغة اللي بيتكلمها، الهوبي الهواية. فهمتني؟ بس تخلي بالك هنا من تصريف فيرب sprechen. أوكي، هنا هتقول إيش spreche، أو هنا في تغيير شوية حاصل مع دو إير وزي، بسيطة خالص، بسيطة لا تنزعج. اللي بيحصل إن الإي ده أهي، الإي اللي قبل التسي هادي، الإي ده أهي تتحول لأوي مع مين؟ مع دو إير وزي. الإي تتحول لإي، دويتش دويتش، الإي بتبقى إي أو الإي بتبقى آي مع مين؟ مع دو إير وزي. بس مع زي الفورمال وزي الجمع عادي شبريشن عادي. طب يا هيرت انا لسه في كابيتال اينس هقدر اقدم شخص؟ ده انا بقى يا عم لا. هو انت مش ممكن تقول ich heiße محمد عبد الحليم، ich komme aus Ägypten, ich wohne in Alexandria, ich spreche Arabisch und Deutsch, ich spiele gerne Fußball. انا بحب العب كوره بس انا خلاص بقى دلوقتي عجزت خلاص، انا اخر اتفرج على الكوره دلوقتي. تمام، فهمتوني يا شباب؟ طيب تعالى اقدم بقى واحد تاني عادي اهو. بدل ما كنت بتقول ich bin محمد عبد الحليم هتقول das ist Franz. Er kommt aus Deutschland. Er wohnt in München. Er spricht Deutsch. Er spielt gern Fußball. Er spielt الله. طب اشمعنى ما هي ابني هي حبيبي، ما ينفعش تقول er spielt gerne Fußball spielen، لا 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 لا، er spielt gerne Fußball بس خلاص. طب تعالى نقدم مارتينا، يلا انت اللي هتقدمها. Das ist Martina. Sie، مش قلنا البنت بنقعد عنها بزي، kommt aus der Schweiz عشان شفايتس من الدول اللي ليها ارتكل، هي ارتكل الاوريجينال بتاعها دي شفايتس، فلما يدخل على الدي حرف الجر aus يحولها لدير. اوكي، sie kommt aus der Schweiz, sie wohnt in Bern, sie spricht بالاي ها، sie spricht Deutsch und Französisch. Deutsch und Französisch. Sie spricht. Sie spricht. Okay? Deutsch und Französisch. الهوبة بتاعتها sie lernt الان في التي كده learned Sprachen. تحب تعلم اللغات. طب لو هقدم الولاد دول، يا سلام، das sind عشان جاي بعدها جمع، das sind Lars, Rasmus und Johann. Sie kommen aus Dänemark. Sie kommen aus Dänemark. Sie wohnen in Kopenhagen. Sie wohnen in Kopenhagen. Okay? Sie wohnen in Kopenhagen. Sie sprechen Dänisch. Okay. Sie sprechen Dänisch, Schwedisch und Englisch. Sie
spielen gern Jazz. اوكي، يبقى انت قدمت ولد وقدمت بنت وقدمت جمع كمان. ليه؟ اهم حاجه انت تبقى عارف العناصر اللي هتقدم من خلالها الشخص، وبتحط على كل عنصر جمله. خلصت. ياه، ده انا بعرف اقدم نفسي واقدم اشخاص وانا في كابيتل اينز. والله ما انت شاطر. اوكي، هنا بيقول لي ليندا بلاد und Sprachen لغات. وخلي بالك، ايوه، من حته بقى بتقابلني كتير جدا، والناس بتعطل فيها. يا جماعه، في فرق بين Sprache، اي فين هي الكلمه؟ ايوه، اهي Sprachen. Sprachen. Sprache. اللغه، اللغات، اللغات. يبقى في فرق بين كلمة شبراخي اللغة وشبريشن. شبراخي، ما تقوليش شبراشة، بزعل قوي. شبراخي دي اللغة، شبريشن ده الفيرب يتحدث. في فرق كبير جدا يا جماعة، في فرق واضح جدا يا شباب. اوكي، هنا سيادتك هنا جايب لي البلاد، بلغاريا، بلغاريش، البلد واللغة بتاعتها. يا سلام، الاوديو اهوت يا حبيبي. تمام، انجوي. بلغاريا، بلغاريش، شينا، شينيزش. تقول لي طب ما تشغل الاوديو هيك. اخص عليك، وانا صوتي مش اوديو؟ كروان اهو، بس مش كروان مشاكل يعني. شينا، شينيزش. دنمارك، دينش. Großbritannien, Großbritannien, Englisch. Frankreich, Französisch. Griechenland, Griechisch. Italien, Italienisch. Japan, Japanisch. Die Niederlande, Niederländisch, Holländi. Marokko, Arabisch. Portugal, Portugiesisch. Russland, Russisch. Spanien, Spanisch. Die Türkei, Türkisch. Ungarn, Ungarisch. مجري، Ungarisch. حلو، حلو أوي. هنا بيقول لي اعمل كده نزهة في الفصل، اتمشى كده شوية في الفصل واسأل الناس، مش ماشي زي ما تفيد واتكلم مع كتير من الناس المشاركين في الكورس. بس الناس المشاركة في الكورس خلف الشاشة. المهم مثلا هدخل على واحد كده اقول له في هايست تو. welche Sprachen sprichst du؟ اهي بص، welche Sprachen sprichst. خلي بالك بقى، Sprachen اللغات، sprichst اي لغات انت تتحدث. welche Sprachen sprichst du؟ welche Sprachen sprichst du؟ ها، wie heißen sie؟ wie heißen sie؟ ده سؤال بالفورمولا اهو. welche Sprache sprechen sie؟ welche Sprachen sprechen sie؟ okay. Ich heiße Mohammed. Ich spreche Arabisch und Deutsch. مثلا يعني حتة الفونيتيك الحلوة دي، عمال تعافر في شفيدن وشفايتس وروسيش، روسيش وانجليش وعربيش وتركيش وبولنيش وانجليش فرنسيسي، مش عارف تنطقها. شغل دي يا باشا، واعمل كنترول كده في الاوديو. شغل واعمل كنترول على الاوديو، وقف. شفيدن، شفايتس، روسيش. اسمعه بينطق ازاي وقلده. تعالى هنا، sprechen، sprechen، Spanisch، Sprache، Spanien، Beispiel، spielen. اسمع حتة الفونيتك دي، هتلاقي لسانك بدأ يفك. تعالى هنا، was ist Ihre Muttersprache؟ ما هي لغة سيادتك الأم؟ الموترشبراche. هرد عليك وأقول لك meine Muttersprache ist Arabisch. Meine Muttersprache ist Arabisch. Welche Sprachen sprechen Sie? Welche Sprachen sprechen Sie? Okay. هنا sprechen Sie Russisch? Sprechst du Polnisch? Sprechst du Polnisch؟ اوكي يا وحش. يبقى انت كل جزئية مطلوب منك حاجة تعملها. هنا دي اسمع، ادي البلد وادي اللغة.
تعالى هنا. ش ش شب ش شب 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 سبورت سبورت سبورت. فاهمني؟ تعالى هنا بقى. ihr und wir. أنتم نحن. ihr und wir. ihr الها ما تبانش. ihr und wir. آخر ضميرين شخصيين في البرسونال برونومي. ادي يا سيدي عندك إير اهي. أنتم الراجل معلم لك قال لك خلي بالك الفيرب معاها تي. وادي فير نحن الفيرب معاها ايه ان. يعني زي الانفينيتيف بالظبط. خلصت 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 والله. تمام. يبقى انت تعالى كده اقرا معايا. وده هيرن كمان برضه اهو. هيرن يعني برضه اهو. هالو ich bin Susanne. Hallo, ich bin Marie. Das ist Adam. هذا الولد اسمه آدم. Das ist Adam. Woher kommst du, Susanne? Woher kommst du, Susanne? Woher kommst du, Susanne? Ich komme aus Österreich. Ich komme aus Österreich. Aus Wien. Und ihr? وأنتم؟ woher kommt؟ خلي بالك بقى. أهو woher kommt ihr؟ ihr أنتم. أكيد لما أسأل بأنتم هترد بنحن. Wir kommen aus Tschechien. Aus Tschechien. Tschechien. Aha, aus Tschechien. Wohnt ihr in Prag? Wohnt ihr in Prag? Ja, wir wohnen in Prag. ايه يا هرد انت ما بتترجمش. ما بتترجمش مفيش حاجة. بالله عليك جمل زي كده مستاهلة ترجمة. سؤال حلو زي ده. Was macht ihr hier in Berlin؟ ماذا تفعلون هنا في برلين؟ Was macht ihr أنتما؟ Was macht ihr أنتم hier in Berlin؟ تعملوا هنا في برلين. Wir lernen Deutsch. شفت lernen دي يا معلم؟ Wir lernen Deutsch. يا عم قول lernen وانت قشطة 10 على 10. تمام؟ Wir lernen Deutsch. toll رائع. Welche Sprachen sprecht ihr noch؟ وبتتكلموا ايه كمان يا حلوين؟ Welche Sprachen sprecht ihr noch؟ Wir sprechen Tschechisch, Englisch und ein bisschen, wow, ein bisschen Russisch, ein bisschen, ein bisschen Russisch. Und du, Winter? Ich spreche Deutsch, Englisch und auch ein bisschen Russisch. وشوية ein bisschen يعني a little ein bisschen Russisch. Du sprichst Russisch. Interessant. Interessant. Interesting أوي. Interessant. Interessant. رائع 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 رائع. الله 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 الله. حلو أوي. هنا برضو بيلفت نظرك لحاجة حلوة. هنا السؤال بدون. طبيعي هترد عليه بإيش. هنا السؤال بإير أنتم. هرد عليه بإير نحن. بس يا صديقي. Spielst du gern Fußball? Spielst du gern؟ بتحب تلعب كرة؟ Ja, ich spiele gern Fußball. Spielt ihr gern Fußball؟ هل تلعبون؟ Nein, wir spielen lieber. غيرنا يا باشا. نحن نفضل فوليبال. ما تقوليش فولي. الله يبارك فيك. فوليبال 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 فوليبال. اوكي اهي تاخد مثال اهو. الباقي هسيبه لك انت تحله. Sprecht ihr Englisch? Sprecht ihr Englisch? Ja, wir sprechen Englisch. واو. اهي اهي بتسأل وبتجاوب اهو. Sprecht ihr Englisch? Ja, wir sprechen Englisch. Kocht ihr gern؟ هل تحبون الطبخ؟ Ja, wir kochen gern. نعم نحن نحب الطبخ. الله تدريب جراماتيك تاني اهو بقى. اهي وانت بقيت شاطر خلاص. ها الفيرب عندك منتهي باستي. ها مين يختار؟ انا؟ يبقى دو يا عم. شبيلت. الدو محتاجه اس تي. مفيش اس تي. زير ريسبكت محتاجه ايه؟ ان مفيش.
والهير لسه قايل الإير بتاخد تي بقى أها. كخت، الإيش عايزة كخ والدو عايزة كخست. لا الإير اللي بتاخد تي. ها فونن، واه مين قال مين؟ برافو انت اللي هناك فيا. انتوا يا نونات اهي. فيا فونن in München. Welche Sprachen sprechen؟ الفيرب السليم يا معلم. انفينيتيف يا معلم، يبقى زي الفورميل على طول. ايش تانس، والله انا اسف انا حليت بسرعه بقى. ايش تانس. شفت يا باشا الجمال، شفت يا باشا. تعال تطلع من من الكابيتال اينس اهو. زاتسباو، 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 بناء الجمله، بناء جمله. اطلع من هنا بجمله سليمه. تعالى كده يا قلبي اهي. الاوسزاجezatz. Entschuldigung. Mein Freund aus Deutschland ruft mich an. والله الراجل بيكلمني من ألمانيا والله يا جماعة. بس أنا هخلص معاكم وأرد عليه معلش. بس قفل. Aussagesatz جملة خبرية. Wir kommen aus Tschechien. Wir kommen aus Tschechien. جملة خبرية عادية خالص أهي. Subjekt أهو. فاعل الفيرب في البوزيشن نمبر 2. أوكي ثم der Rest des Satzes بقية الجملة. Wir kommen aus Tschechien. Wir wohnen in Prag. كل ده جملة خبرية. طيب الجملة اللي بأداة استفهام نفس القصة. أداة الاستفهام نمرة 1. أداة الاستفهام رقم 1. أوكي أهو. أهو هنا أهو. woher kommt الفيرب في مكانه رقم 2. زي الفل. welche Sprachen sprechen Sie. حط زي هنا. يبقى الفيرب برضه رقم 2. يبقى في الجملة الخبرية العادية وفي الجملة اللي فيها أداة استفهام فعلك رقم 2. امتى الفيرب يجي رقم 1؟ إذا حضرتك سألت بيه بيجي رقم 1. في الحالة دي بتجاوب عليه بيا أو ناين. هنا إي بونجن أهي. إي بونجن إي بونجن إي بونجن إي بونجن إي بونجن إي بونجن. كده كابيتال اينس. بص التدريبات عليه قد إيه يا معلم؟ التدريبات عليها قد إيه يا معلم؟ تدريبات على. يا سلام على الحتة دي بقى. بص شايف هنا. هنا يقول لك ايه الفيرب اللي بين قوسين ده حضرتك هتصرفه حسب السوبجكت الموجود في الجمله يا مان. تمام. وموجود المستر انتفورت موجود. اوكي. اي بونجن اي بونجن اي بونجن كل ده على كابيتال اينز اهي. تدريبات ثم zusammenfassung. الريديميتل بقى والفيندونجن اهم المصطلحات بقى اللي اتعلمناها في كابيتال اينز اهي. فيربن ان كونتكست افعال في السياق في المضمون في المحتوى وتركيبتها اهي. كل فيرب في جمله حبيبي. كل فيرب ادي الانفينيتيف ادي جملته يا قلبي. اوكي ثم البيرسونال برونومن بقى اكتملت اهي. كده البيرسونال برونومن اكتملت. ايش ودو واير وزي وفير واير وزي وزي. اكتملت يا باشا تصريفة الافعال معاها. اتفضل يا باشا اتفضل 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 اتفضل. ثم كلاينر ابشلوس تيست. التست الختامي للكابيتل. شوف نفسك. تمام 10 من 20 انت ناجح. اقل من كده يبقى انت حاجة تانية. ناجح برضو ان شاء الله. اوكي هنقف عند كابيتل 2. Berufe und Familie. اوكي حبايبي كل سنة وانتم طيبين ونلتقي على ألف خير. تشيس.